السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. في فيديو النهاردة هقول معاكم أفضل 10 عروض راس المنيا في التاريخ. بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. طبعا راس المنيا بدأت سنة 1985، والسنة دي هي الذكرى ال40 ليها. السنة دي هي راس المنيا 40. راس المنيا طبعا ما كانتش اكبر عرض مصارعه اتعمل او اول عرض مصارعه كبير يتعمل، لان سبقتهم قبل كده شركه NWA بعرضها ستاركيد اللي كان معمول قبل راس المنيا ب 18 شهر. لكن راس المنيا غير المعنى العروض الكبيره للمصارعه، ودمج المشاهير مع المصارعين، وعمل عرض كبير جدا خلى الناس كلها تترقبه من السنة للسنة. وطبعا راس المنيا بتتميز بحاجات كتير، وحاجات يعني عروض كلاسيكية ومشاهد يعني هتفضل محفوظة في ذاكرتنا. فبتختلف راس المنيا من واحدة للتانية على حسب جودتها. فأنا اخترت 10 من ال 39 راس المنيا اللي فاتوا، دول اللي أعتقد هم أفضل 10 راس المنيا. في اعتقد يعني مشاهد او مباريات في راس المنيا تانية ما اخترتهاش، لكن هي كانت عبارة عن مباراة كويسة بس، لكن انا مختار على حسب العرض كامل ككل كويس ولا لا. طبعا في ال 39 راس المنيا اللي فاتوا كانوا تحت إدارة فينس ماكمان. فمن اول السنة دي شركة انديفر اشترت طبعا WWE وعملوا شركة TKO. فهنشوف راس المنيا بشكل جديد لأول مرة السنة دي. فبدون كلام كتير ومقدمات كتير، خلينا نخش على طول في القائمة. ورقم 10 معانا، رقم 10 معانا في القائمة وهي راس المنيا 35. لو كانت راس المنيا 35 على ليلتين مش ليلة واحدة، كان الترتيب بتاع راس المنيا 35 هيبقى أعلى في القائمة. لكن كان للأسف قبل كده راس المنيا هي ليلة واحدة، وكانت بتبقى طويلة جدا، فبيتظلم فيها مباريات كتير علشان تدخل المين ايفنت. فكان المين ايفنت بتاع راس المنيا 35 أول مين ايفنت للسيدات، وهو كان باكي لينش اللي كانت فايزة بالرويال رامبل. لعبت مباراة تريبل ثريت، مباراة ثلاثية على ألقاب رو وسماك داون للسيدات، ضد طبعا شارلوت فلير وروندا راوزي. مباراة كانت كويسة، لكن النهاية كانت ما عجبتش الناس، وكانت ممكن تكون أفضل من كده. لكن كنهاية لمين ايفنت بتاع ليلة طويلة، فكان وبالأخص إن أول مين ايفنت دي السيدات، فكان نهاية مقبولة. شفنا في بداية العرض فوز سيس رولينز على بروك ليزنر ببطولة اليونيفرسال تشامبيونشيب، وطبعا سيس كان واخد رويال رامبل قبل كده. شفنا برضو في راس المنيا 35 كوفي مانيا. طبعا كوفي كينغستون قدم مباراة رائعة قدام دانيال براين على لقب ال WWE. ولو كانت راس المنيا ليلتين، كانت المباراة بتاع كوفي كينغستون ودانيال براين كانت في المين ايفنت بتاع الليلة الثانية، بس حظهم ان كان راس المنيا ليلة واحدة. فكانت راس المنيا رائعة وتستحق تكون معنا في المركز العاشر. نروح بعد كده للمركز التاسع وهي راس المنيا 5. راس المنيا 5 طبعا حصل انفجار كبير بين راندي سافيج او ماتشو مان وهولك هوجان، بعد ما هما الاثنين احتفلوا لمدة عام كامل. بعد عام كامل من احتفالهم في ترامب بلازا بفوز راندي سافيج بلقب ال WWF World Heavyweight Championship. لكن حصل انقلاب وتحول راندي سافيج او ماتشو مان لهيل، فبالتالي لعبوا مباراتهم في راس المنيا في المين ايفنت، واستعاد هولك هوجان اللقب من جديد. فكانت مين ايفنت محترم، وبرضه كان العرض ككل كويس جدا. شفنا في العرض مباراة بين مستر بيرفكت وبلو بليزر. بلو بليزر كان اول جيمك لاوين هارت في WWE. وشفنا برضو مباراه لريك رود ضد التيميت وورير اللي قدم افضل مباراه ليه في WWE. وشفنا مباراه تاج تيم رائعه بين برين باسترز وسترايك فورس، واللي كانت بتأهل لتحويل شخصيه ريك مارتل لهيل.
فكانت ككل راس المنيا 5 كانت رائعة وتستحق تكون في المركز التاسع. نروح بعد كده للمركز الثامن وهي راس المنيا 10. راس المنيا 10 بتتميز بمباراتين هما اللي مخلينها في المركز ده ومخلين ليها سمعة كبيرة. طبعا المباراة بتاع المين ايفنت بين شون مايكلز ضد ريزر رامون، مباراة سلالم على لقب الانتركونتيننتال تشامبيونشيب، لقب القارات. المباراة دي طولت جدا منهم، حتى كلفت بعض المصارعين ان هم ما يلعبوش في راس المنيا بسبب طول المباراة دي، واضطر ان هم يلغوا مباريات تانية علشان المباراة دي كانت تستمر. فكانت مين ايفنت ممتاز جدا ورفعت التوقعات جامد في، او رفعت التقييمات لراس المنيا. شفنا برضو في المباراة الافتتاحية للعرض مباراة بين طبعا اوين هارت وبريت هارت، واللي قدموا يعني مباراة بين الأشقاء يعني عالمية جدا، ودي كانت تعتبر أفضل مباراة افتتاحية في راس المنيا في تاريخها كلها. وتم تجهيز مباراتين البطولة بشكل رائع، حتى لو مباراتين يوكوزونا مع ليكس لوجر وبريت هارت كانت مخيبة للأمال. راس المنيا 10 واحدة من أفضل عروض راس المنيا في التاريخ. نروح بعد كده للمركز السابع راس المنيا 18. راس المنيا 18 ما كانتش بقوة العام اللي قبله، لكن قدمت مباريات كتير كويسة، منهم طبعا المين ايفنت بين هوليوود هوجان ضد ذا روك اللي كان بيلعب هيل لأول مرة من سنين، والجماهير رفضت ان هي تعمل بو ل هولك هوجان، ورفضت ان هي تعمل استهجان ضده، واستقبلت هوجان بحفاوة كبيرة جدا. قدموا مباراة رائعة وربما تكون افضل مباريات هولك هوجان في راس المنيا. وبرضو العرض كان فيه مباراة قوية بين روب فان دام وويليام ريجل، وبرضو مباراة اخرى ممتازة بين ايدج وبوكر تي اللي قدموا عداوة كويسة. وشفنا برضو عداوة جيدة بين أندرتيكر وريك فلير. فكانت راس المنيا رائعة ولازم تكون موجودة معانا في القائمة. نروح بعد كده للمركز السادس راس المنيا 24. طبعا راس المنيا 24 ممتازة لأن شفنا فيها مباراة بين شون مايكلز وريك فلير، واللي كانت من المفترض أن هي تكون مباراة ريك فلير الأخيرة في WWE، وقدموا مباراة ممتازة. لكن طبعا احنا كلنا عارفين ان ريك فلير ما قدرش يستنى بعيد عن WWE ورجع تاني. لكن يعني واقعيا هي دي كانت اخر مباراة يلعبها ريك فلير في WWE، ففي بعض الناس كتير بتحاول تفتكر ان هو يعني ده كان خروج كويس، وبتحاول تنسى اللي حصل بعد كده منه. شفنا برضو في راس المنيا 24 استمرار الاستريك بتاع اندرتيكر، ولعب مباراة جيدة ضد ايدج. شفنا برضو فوز سي ام بانك بمباراة ماني ان ذا بانك في راس المنيا. فكانت راس المنيا ممتازة، لكن كانت ممكن تكون افضل من كده. ونروح بعد كده للمركز الخامس وهي راس المنيا 14. طبعا شفنا في المين ايفنت في راس المنيا 14 ستون كولد ستيف اوستن صعد للقمة بعد ما فاز في مباراة رائعة مع شون مايكلز. فاز في المباراة، وكان ساعتها الحكم الخاص للمباراة مايك تايسون. شفنا أثناء المباراة إصابة شون مايكلز وده ظهر، لكن ما زالوا قدموا مباراة ممتازة. وشفنا بعد كده غياب شون مايكلز لمدة 4 سنوات بسبب إصابته. شفنا برضو في راس المنيا 14 مباراة بين أندرتيكر وكين، ودي كانت تعتبر يعني أول مباراة الناس تفتكرها أندرتيكر في راس المنيا. شفنا برضو مباراة رائعة بين ذا روك وكين شامروك في لقب الانتركونتيننتال تشامبيونشيب، وقدم تريبل اتش وأوين هارت مباراة قوية في بطولة أو مباراة على بطولة اليوروبيان تشامبيونشيب. فكانت راس المنيا رائعة وتستحق تكون موجودة معنا في القائمة. نروح بعد كده للمركز الرابع وهي راس المنيا 19. راس المنيا 19 بدأت بمباراة مات هاردي ضد ري ميستيريو، وقدموا مباراة افتتاحية كويسة للعرض، لكن شفنا ان العرض بطأ من او جودته او بقى بطيء
في مباراة الهانديكاب ماتش بين أندرتيكر ضد بيك شو وإي ترين، لكن العرض كان في قوته مع مباراة كريس جيريكو ضد شون مايكلز. وفي العرض برضو اختتم ذا روك وستون كولد ستيف أوستن الثلاثية بتاعتهم بمباراة ثالثة بينهم، وأخيرا فاز ذا روك على ستون كولد ستيف أوستن. شفنا في المين ايفنت مباراة بين بروك ليزنر وكيرت أنجل، قدموا مباراة جيدة، لكن كان الأحق بالمين ايفنت هو مباراة ذا روك ضد ستون كولد ستيف أوستن. لكن ككل راس المنيا كويسة وتكون موجودة معنا في القائمة، ده لازم. بعد كده نروح للتوب 3 وأفضل 3 عروض راس المنيا. في المركز الثالث معانا راس المنيا 30. راس المنيا 30 معروفة بحاجتين، والقصتين وصلوا لأقوى يعني للذروة بتاع القصتين دول. القصة الأولى طبعا وهي انتهاء ستريك أندرتيكر بمباراة ضد بروك ليزنر، وفوز بروك ليزنر على ذا أندرتيكر ونهى الستريك بتاعه. فكانت مباراة غير متوقعة على الإطلاق النتيجة بتاعتها، وناس كتير لحد دلوقتي بتقول إن بروك ليزنر ما كانش هو الأحق إن ينهي الستريك بتاع أندرتيكر. أما القصة التانية اللي وصلت برضو لقمتها في الليلة دي وهي قصة دانيال براين، اللي أكبر WWE بشعبيته الجامدة إن هم يعملوا تغيير أو تحويل في القصص. ودخل راس المنيا 30 دانيال براين، فاز في مباراة الافتتاح ضد تريبل اتش، وراح للمين ايفنت في مباراة ثلاثية بين راندي أورتن وباتيستا علشان يفوز بلقب WWE ويشيل حزامين في راس المنيا 30. فككل كانت راس المنيا ممتازة وتستحق انها تكون موجودة في التوب 3 ورقم 3. نروح بعد كده للمركز الثاني وهي راس المنيا 21. راس المنيا 21 أكبر مثال على وجود إخفاقات في راس المنيا، وجود علامات كبيرة أو لحظات مؤثرة في راس المنيا. فدي أفضل مثال. كان في أكيد حاجات مش كويسة في راس المنيا 21، لكن الحاجات الكويسة اللي حصلت غطت بكتير على الإخفاقات الموجودة. طبعا شفنا فيها حصول جون سينا وباتيستا على ألقاب في الليلة دي. طبعا جون سينا لاعب JBL وباتيستا لاعب تريبل اتش. هما المباراتين بتوعهم ما كانوش مباريات كلاسيكية، لكن اتنفذوا بشكل جيد ورفع مستوى النجوم الجدد في ال WWE. شفنا برضو في الافتتاح مباراة من أصحاب التاك تيم ري ميستيريو وإيدي جاريرو، قدموا مباراة كلاسيكية ممتازة. وشفنا برضو مباراة رائعة بين كيرت أنجل وشون مايكلز، ومن الصعب أن أنت تحدد أنهي مباراة أفضل منهم في الليلة. شفنا برضو ستريك أندرتيكر، كان أول مرة يتذكر ستريك أندرتيكر، ولعب مباراة أندرتيكر ضد راندي أورتن، قدموا مباراة جيدة. فكانت راس المنيا عموما كانت ممتازة الليلة دي. نروح بعد كده للمركز الأول وأفضل راس المنيا في التاريخ، راس المنيا 17. كتير من الناس بيعتبروا راس المنيا 17 هي أفضل راس المنيا في التاريخ. كانت في المين ايفنت في راس المنيا 17 المباراة الثانية من ثلاثية المين ايفنت بين ذا روك وستون كولد ستيف أوستن. شفنا في المباراة دي رغبة ستون كولد ستيف أوستن إن هو يحصل على لقب WWF من ذا روك. وشفنا برضو في العرض ده كان ستون كولد ستيف أوستن هيل وانضم لي وقف جنب فينس ماكمان، فكانت كويسة ساعتها. لكن اللي حصل بعد كده من الهيل ستون كولد ستيف أوستن ما كانش اللي الناس عايزاه واللي كانت بتطلبه. شفنا برضو بعيدا عن المين ايفنت مباراة كلاسيكية بين كريس بنوا وكيرت أنجل، ومباراة بين كريس جيريكو وويليام ريجل، ومباراة تاج TLC بين دادلي بويز كريستيان وإيدج وهاردي بويز. وشفنا مباراة كويسة بين فينس ماكمان وشين ماكمان بعد شراء WCW وارتفاع احتمالية قصة الغزو. فكانت مباراة أو عرض ممتاز جدا راس المنيا 17.
وبالنسبة لكتير زي ما قلت هو أفضل راس المنيا في التاريخ. فدي كانت قائمتي لأفضل عروض راس المنيا في التاريخ. أتمنى تكتبوا عروضكم أفضل 10 عروض راس المنيا في التعليقات، ونشوف هنتشابه مع بعض ولا لأ. فده كان كل اللي عندي لفيديو النهاردة. اشترك في القناة لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.